السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ومن والاه، أما بعد، فاتقوا الله يا عباد الله واحمدوا ربكم على ما أنعم به عليكم من دين الإسلام الذي هو أفضل الأديان السماوية وأقومها، فقد أعطى كل ذي حق حقه. ففي مقام العبودية جعل العبادة لله وحده لا شريك له، لأنه هو الخالق وحده، فيجب أن تكون العبادة له، وهو المحبوب المعظم لذاته، فوجب أن يكون القصد والعمل له وإليه. فالسجود والركوع والذبح على سبيل العبادة والتقرب لا يصح إلا لله، فمن سجد أو ركع أو ذبح لغيره تعظيما وتقربا إليه فهو كافر بالله ومشرك به، ومن يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. وفي مقام الحرب والسلم سماه الله تعالى مسلما لأنه متضمن للسلم، فلا عدوان ولا ظلم، لكن من قام في وجه الدين والدعوة إليه فقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. وفي مقام القوة والدفاع عن الدين والنفس يأمر بالاستعداد وأخذ الحذر والتيقظ والعمل على ما يغيظ الأعداء ويرهبهم، وقال تعالى: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة إلى آخره. وفي مقام الوحدة والصمود أمام العدو يأمر بالاتحاد والأخوة وعدم التفرق، ذلك لأن التفرق سلاح فتاك يوجب خلل الصفوف وتباين الأهداف والأغراض، وقال تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا إلى آخره. وفي مقام الوحدة فالوحدة الإيمانية الدينية هي الوحدة النافعة التي يتكتل أفرادها في الدفاع عن عقيدتهم ودينهم، والاشتراك في الدين والعقيدة هو أعظم مقومات الوحدة، لأن دفاع الإنسان عن دينه وعقيدته أعظم من دفاعه عن وطنه وقوميته، لأنه لا سعادة له في دنياه وآخرته إلا بدينه. وأما الوطن والقومية غير الدينية فإن الإنسان يمكنه أن يعيش عيشة سعيدة إذا استقام دينه وإن لم يكن في وطنه أو بين قومه. أيها الإخوة، وقد شرع للناس من الأمور ما تستقيم بهذه الوحدة، فالصلوات الخمس جماعة في المساجد وحدة خاصة لأهل المحلة المتقاربة، وصلاة الجمعة وحدة أعم منها لأهل البلد، ويوم عرفة وعيد النحر وحدة عامة للمسلمين من مشارق الأرض ومغاربها، مع ما في هذه الاجتماعات من المصالح العظيمة الأخرى. أيها الإخوان، وفي مقام المعاملات بين الخلق يأمر بإعطاء كل ذي حق حقه، فللنفس حق يجب أن تعطاه، وللأهل حق يجب بذله لهم، وللأصحاب حق يجب أن لا يحرموا، ولمن تعامله حق يجب أن تعامله به. عامل غيرك بالصدق والبيان ولا تعامله بالكذب والكتمان، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من غشنا فليس منا. أيها الإخوان، وفي مقام المعاهدات بين الخلق وفي مقام المعاهدات بيننا وبين غيرنا يأمرنا بالوفاء بها وينهانا عن الغدر والخيانة. حتى الكفار إذا كان بيننا وبينهم عهد وجب علينا الوفاء، فإن خفنا من غدرهم فإننا لا نخونهم بل نخبرهم بأنه لا عهد بيننا وبينهم، لأن الله تعالى قال: وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.